خوتي ازول، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كاين اللي رسلوا لي في الانستغرام وفيسبوك، قال لك يا امير هضر لنا على ال jeune وائل، ربي يرحمه ويوسع عليه، اللي قتلوا بوليسي في فرنسا. المهم البوليسي دكوه، يعني دخلوه الحبس، وجهوا له تهمة القتل العمدي، يعني التهمة وحدها قد تصل العقوبة تاعها حتى ل 20 عام. والشيء اللي داره هذا البوليسي هو جريمة بكل المقاييس. والام تاعنا يا ربي يرحمه ويوسع عليه طالب باش ما يكونش التحقيق في ال commissariat تاع نونتار، يعني نفس ال commissariat اللي كان خدام فيها البوليسي، وينقلوه الى مكان اخر، يعني التحقيق ما يندارش عند الزملاء تاعو اللي كان يخدم معاهم. وحق وليدها ربي يرحمه جايبته بالقانون جايبته، لكن كاين ناس قتلوهم البوليسيه ما جابوا حقوقهم، ما تحاسبوا البوليسيه اللي قتلوهم. انت نسيت، انا ما نسيتش. شكون يجيب حق شباب هذوك زوج تاع les jeunes تاع باب الواد اللي تيراو عليهم وقتلوهم وخلاوهم مساكين يتخبطوا وقالوا عليهم des voyous؟ شكون يجيب لهم حقهم؟ ولي قتلوا les jeunes تاع باب الواد ما تحاسبوش. شكون يجيب حق مالك شاب جاي للدنيا، هو ومرته وبنيته الصغيرة جاية للدنيا، هاربين في فلوكه، ومع الخرجه تلاقاو مع la marine، دخلت فيهم la marine، قسمت لهم البوطي على زوج، وهو يشوف في مرته وبنته يغرقوا قدامه ويموتوا، ومات معاهم، ربي يرحمهم ويوسع عليهم. والشاهد اللي شهد، اللي كان معاهم وسلك وقالها واش كيفاش صرنا مع la marine، دخلوه للحبس. آه نعم ابني، ما نسيتكش خويا. هذا شكون يجيب له حقه؟ حراق توفات يماه، رجع في فلوكه باش يلحق عليها ويدفنها. كي وصل للشواطئ تاع وهران تلاقى مع la marine، تيراو عليه صوت وصوره، ربي يرحمه ويوسع عليه، دفنوه هو ويماه، ربي يرحمه ويوسع عليه. شكون يجيب له حقه؟ ايوب الله يرحمه صغير في نفس l'âge تاع نائل ربي يرحمه، هو ثاني تيراو عليه العسكر في تمنراست، وراكم شفتوا الصور المؤلمة، ربي يرحمه ويوسع عليه. حاسبوه ما تحاسبوش. عبدو حتى انت ما نسيتكش خويا، supporter تاع المولوديه، شكون يجيب له حقه؟ حتى هو طيبوه في ال commissariat، داروا فيه الباطل، وقبل ان ينفض انفاسه الاخيرة وباش يغطوا على رواحهم دفعوه للحبس، وبعد يومين توفى والقاموا له، ربي يرحمه ويوسع عليه. واللي قتلوا عبدو تحاسبوا ولا ما تحاسبوش؟ ما تحاسبوش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتي.